السلام عليكم، أنا رجعت لكم باش نواصلوا في الدروس نتاعنا. اليوم ان شاء الله راح نهضروا غير بالعربية باش نشرحوا الشيء اللي قلناه شويه، un tout petit peu برك هكذا، قضية 5 minutes ou même pas. الناس اللي ما قدروش يتبعوا معايا بالفرنسيه، parce que علاه بعثوا لي، زادوا بعثوا لي، قالوا لي هضرينا بالعربيه. بربي ان شاء الله اليوم نعاودوا هكذا un aperçu، نبدا على الشيء اللي شفناه من الاول. معليش يتبعوا معنا، même اللي راهم فاهمين بالفرنسيه يعاودوا يتبعوا معنا ونكملوا كساعتك نواصلوا في الشيء اللي بديناه. Voilà، واش قلنا؟ قلنا باللي الكاتب، l'auteur، الكاتب يقدر يكتب نص وين يحكي، وين يخبر عن حدث تاريخي، وين يخبرنا على حدث تاريخي ولا حدثين تاريخيين. كيفاش راح يحكي لنا على الحدث التاريخي؟ كيف راح يكتب النص نتاعو؟ هذا هو اللي قرر، رايح يكتبو بلا ما يتداخل، وهنا بالفرنسيه نقولوا يبقى objectif، ما يتداخلش. واش معناها ما يتداخلش؟ معناتها ما نلقاوش علامات وجوده في النص، العلامات تاع الوجود في النص اللي هي باينه، كيما le je، le nous، nos، notre، me، et cetera، ولا ماهيش باينه، مبطنه. المبطنه هذه راح نشوفوها من بعد في l'expression de subjectivité. هذا درس كامل رايح نعت لكم فيه ما هي العلامات المبطنه، les indices implicites اللي قادر نلقاهم في النص باش نقدروا نقولوا باللي الكاتب راهو موجود في النص، باللي il s'implique، باللي يتدخل في نصه، باللي يعطي رايه في نصه، et cetera. Donc هنا رانا نهضروا على النوع الاول من النصوص التاريخية وين الكاتب رايح يكون غائب عن النص، معناتها رايح يخبر وفقط، راح يجيب لك l'événement، يحكي لك عليه، يجيب لك معلومات عن l'événement ويجيب لك هكذا وخلاص، وما يمدش رايه. D'accord؟ Donc هنا قلت لكم شوفوا واش كتبنا هنا، واش كتبت لكم هنايا. قلت لكم عندنا، parce que عندنا trois séquences، معناتها ثلاث محاور في le projet 1 اللي هو le fait d'histoire. Le projet 1، المشروع الاول، هو le fait d'histoire، معناتها الحدث التاريخي. واش معناتها؟ حتى معناتها النصوص هذه وين l'auteur يهضر على الحدث التاريخي. في هذا le projet، المقرر نتاعكم، عندكم فيهم ثلاث محاور. المحور الاول اللي هو مدوه لكم باش تفهموا ال type الاول، النوع الاول من النصوص اللي هو informer d'un fait d'histoire، معناتها l'auteur، الكاتب رايح يخبر وفقط عن الحدث التاريخي. انت لازمك تعرف نهار الباك، انا كي تجي تشوف le sujet نتاعك ما على بالكش لا l'auteur هنا راهو غير ي informer، راهو يخبرك فقط، ولا راهو قاعد يتدخل. هنا لازمك تتعلم تفرق بين الاثنين. نعت لك النوع الاول اللي هو informer d'un fait d'histoire. Donc, vous voyez là, هاكم تشوفوا, nous avons plusieurs types de textes historiques. عندنا أنواع كثيرة من النصوص التاريخية. Le texte وين l'auteur, un texte où l'auteur informe en restant objectif، وين يخبر وهو باقي لا يتدخل. Ou un autre texte, c'est à lui de décider, hein, c'est l'auteur qui décide. Où il informe، وين يخبر ويتدخل. وكي يتدخل رايح يولي يحكي، مادام واحد كي يدخل رايح يحكي، وكي يحكي رايح quand même يدخل روحو. كيفاش نعرف باللي يدخل روحو؟ رايح نلقى les indices هذوك اللي يقولوا لي ça y est، l'auteur il est là، il narre. بصح كاين تدخل من تدخل، كاين l'auteur وين يتدخل ويحكي ويحبس التم ما يروحش بعيد، وكاين un troisième type de texte où l'auteur informe، يدخل، يخبر ويتدخل، ماشي غير يحكي، يولي يروح بعيد، يولي محلل لما هو يحكي فيه، يولي يحلل لنا في اللي شي يحكي فيه. وباش يحلل لنا تسمى il va plus loin que la narration، فهمتني؟ يروح بعيد عن الحكاية، ما يوليش حكواتي برك، يولي زيادة عن حكواتي، يولي محلل. وكيفاش نعرفوا بلي راهو قاعد يحلل؟ رايحين نلقاو في النص نتاعنا des arguments، قاعد ي présente des arguments، معناتها حجج. راح يجيب لك حجج ويجيب لك اسباب والنتائج، رايح يروح بعيد خلاص. D'accord? Donc là, c'est le troisième type de texte. معناتها حابينكم هنايا تعرفوا tous les types de textes historiques. علاه؟ باش تكونوا واجدين نهار الباك، les textes اللي يعطيهولك تقدر تتعامل معاه كيما تحب. Donc lorsque l'auteur ne fait qu'informer، كي يعود قاعد غير يخبر وفقط، ها là, il est indiscutablement objectif. هاني قلت لك un fait معناتها هو الحدث، هو l'événement. Donc هنا كي يعود قاعد يخبر وفقط وتفيق انت بلي راهو غير يخبر. كيفاش فقت؟ Parce que ما لقيتش هذوك العلامات اللي قالوا لي راهو موجود. Ça y est، نقرر انا بلي l'auteur est objectif. Donc في هذا le type de texte, il y a pas d'indice de sa présence. Attention، ما كانش ثاني les témoignages، parce que في les textes اللي كنا نهضروا عليهم وين يتدخل، قادر يتدخل بادخال témoignages، شهادات لاخرين، soit شهادته هو، soit شهادات لاخرين. هنا راهو موضح لك طول بلي راهو موجود، بلي يحوس يقنعك. Donc les indices de sa présence sont absents quand ils sont absents. حبيت نقول لك باللي le texte historique هذا اللي رانا نهضروا عليه، انت في بالك بلي le texte historique, c'est juste le texte تاع la guerre. لا، كاين l'auteur حب يحكي لك par exemple على l'histoire تاع le sport، نتاع ال football يا سيدي، نتاع ال football. يقول لك مخلوفي، parce que مخلوفي كان بكري في وقت الحرب، مخلوفي كان هكذا هكذا وراح لفرنسا ولعب تما ومن بعد عيطت لهم l'FLN, et cetera, et cetera. Donc là, on est en train de parler de football. قادر يحكي قصة ال sport، ماشي غير تاع الجزائريين، le sport كامل في ال monde entier، كيفاش بدا le sport. تسمى هذاك l'auteur, il informe على تاريخ هذاك الموضوع، التاريخ نتاعو اللي راهو marqua التاريخ، الموضوع اللي marqua التاريخ. بصح يقعد لك objectif في هذا le cas، يقعد لك objectif. قادر يتدخل، حنا نهضروا في le premier cas. Attention، نزيد ناكد لكم، رانا toujours في le premier type de texte. Jusqu'à présent, nous sommes dans le premier type de texte, on n'a pas entamé la séquence 2, nous sommes toujours dans la séquence 1. رانا ديما في المحور الاول. Donc نكملوا. Le texte historique aussi peut l'histoire peut parler de l'histoire de la technologie, de la télévision، التكنولوجيا، التلفزيون، الراديو، l'informatique، الانترنت. نقدر نحكي على الانسانيه، حيحكي لك على الانسانيه من النهار اللي بدات، التاريخ يديها لك في تاريخ في نص. Donc واش حبيت نقول لك؟ باللي الكاتب قادر يخبر عن التاريخ. ها واش يحكي؟ يحكي عن تاريخ كل ما marqua، كل ما marqua, je sais pas le dire en arabe, tout ce qui a marqué l'histoire tout en restant objectif. Donc c'est pour dire، واش حبيت نقول لك؟ بلي التاريخ n'est pas réservé uniquement à la guerre. Voilà. Donc là, on entame، نبداو النص الاول نتاعنا، le type الاول. حنا حكينا، قلنا بلي كاينين plusieurs types. رايحين نبداو في le premier type. كيفاش نعرفوه بلي راهو؟ Donc نعرفوا كيفاش نعرفوا d'abord بلي ال texte نتاعنا راهو تاريخي؟ ما على باليش بلي راهو argumentatif ولا exhortatif. Argumentatif اللي فيه، parce que كاينين trois types تشوفوهم هذا العام في la troisième AS. عندكم le débat d'idées وعندكم le texte exhortatif اللي هو l'appel، النداء. حنا رانا في le texte historique. كيفاش نعرف بلي هذاك ال texte نتاعي راهو historique؟ Parce que attention، حنعطيكم مثال برك. في 2017، في الباك تاع 2017، كاين بزاف les élèves اللي راحوا contre-pied، راحوا غلطوا، عطاوهم le texte الاول اللي هو، روحوا le bac 2017 دوك تفهموا فيه، pourtant فيه هكذا، فيها بكل حط. كاينين اللي يتعاملوا معاه ك texte informatif, alors pardon, argumentatif, alors que c'est un texte historique. ها وفيه des arguments، فيه une analyse نتاع الكاتب. Donc داخو هنا احب نعت لكم كيفاش تعرفوا بلي le texte تاعكم راهو d'abord historique. ها pour reconnaître un texte historique، باش نعرفوا بلي le texte تاعنا راهو historique, et avant de dire que ce texte est historique, il faudrait qu'il y ait les caractéristiques suivantes. هذه انا قلناها déjà، بصح نعاودهم برك اللي ما فهمونيش. لازم يكونوا كاينين علامات، مميزات للنص التاريخي. وش هاد المميزات؟ وش لازم نلقى في النص نتاعي باش نقدر نقول باللي راني مع نص تاريخي؟ نلقى الحدث لازم يكون حقيقي، réel، موجود في les archives، موجود في التاريخ، موجود، رانا سامع به العالم باسره. كاينين des dates، تواريخ في ترتيب تسلسلي، صاعد او نازل، ascendant ou descendant، d'accord؟ Alors remarque، راح نقول لكم باللي هذه الملاحظه برك درتها لكم بين قوسين، باللي النص التاريخي قادر ما يكونش فيه الترتيب التسلسلي، قادر يعطيك des dates هكا éparpillées، des dates، مهم فيه les dates، بصح ما يعطيهم لكش هكذا مفروزين. Ça veut pas dire بلي ما راهوش تاريخي. تلقاو des phrases déclaratives. تعرفوا شو les phrases déclaratives؟ Ma mère prépare un gâteau، c'est une phrase déclarative. علاه déclarative؟ Parce qu'elle informe، تخبر. وعلاه نلقاو بزاف les phrases déclaratives في النص التاريخي؟ مادامنا نقولوا باللي الكاتب يخبر، لازم يستعمل des phrases déclaratives pour informer، donc لازم نلقى des، و des fois نلقاهم nominales. هنا nominales، نفتح قوس باش نقول لكم علاه مالا نديرو لكم من بعد في l'activité de langue la nominalisation، parce que قادر يطلب لك في الباك، يعطيك une phrase ويقول لك nominaliser la phrase، ولا يقول لك carrément يعطيك طابلو هكذا، يعطيك طابلو ويدير لك les dates منا، l'événement منا، ويقول لك trouver les événements ويحطها لك entre parenthèses، transformer-les en phrase nominale. ها indices de lieu et de temps، هذوك كيما نقولوا avant، après، le temps، le lieu تاني، en France، à Paris، à Alger، etc. Donc des noms propres. L'utilisation du passé simple، de l'imparfait، du présent، du passé composé et du plus-que-parfait. C'est pas fréquent، le plus-que-parfait ماشي ديما، mais ساعات تلقى plus-que-parfait ما تقولش. Mais attention، ساعات نلقاو حتى ال conditionnel présent. كي نلقاو ال conditionnel présent معناتها l'auteur راهو موجود. كي يعود كاين موجود l'auteur معناتها le conditionnel présent راهي علامه من علامات وجود الكاتب. هذه نشوفوها من بعد، راني قوس برك فتحته. D'accord. Donc là, nous avons les caractéristiques d'un texte historique. Attention، dans un texte historique، l'auteur pourrait citer des indications chiffrées. روحوا la page 18 تاع la Société européenne d'Algérie، تلقاو l'auteur يستعمل 40%، 25 000، هادو راهم des indices، علامات رقميه، ما لازمش تكونفونديهم، تخلطوهم مع les événements، ماهوش des événements. Il faudrait ne pas les confondre avec les événements. او قادر يعطيك حتى طالب يقول لك طابلو ويقول لك relever les indices، les indications chiffrées، معناتها العلامات الرقميه. Donc, ce qu'il faudrait savoir، c'est que l'événement est toujours en relation avec la date. L'événement، كيفاش نعرف بلي هذاك راهو événement، بلي هذاك راهو حدث تاريخي؟ كي تلقاه راهو عنده علاقه مع التاريخ. Voilà. Donc نوليو ان شاء الله الشيء اللي درناه la dernière fois. يخي طلبت منكم باش ديروا لي، تزوا لي les événements تاع la page 12، الصفحه رقم 12 نتاع l'islam et les conquêtes. علاه طلبت منكم هذا؟ باش نشوف، باش نتاكدوا باللي راكم فهمتوا كيفاش on relève un événement d'un texte historique. Alors نحاول نديرو طابلو بربي ان شاء الله دوك نوليو. اسمحوا لي juste une seconde.